السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. عايزه اقول لكم سوق الجمعه النهارده ما شاء الله اللهم بارك زحمه جدا، يعني ممكن الواحد وهو ماشي ما يعرفش يتحرك من مكانه من كتر الزحام. بس دلوقتي ساعه الصلاه الدنيا هاديه شويه، لكن من شويه وانا جايه والله العظيم الناس كانت بتمشي بالدفه، يعني كانك انت ايه بتمشي بالزق. مش طول عليكم، المهم انا جايبه لكم النهارده اجهزه مستعمله، جايبه لكم حاجات مستعمله حلوه قوي ما شاء الله تعجبكم. يعني انت عايزه قطع غيار، عايزه مراوح مستعمله، عايزه اي حاجه هتلاقي كل الحاجات دي موجوده هنا عندنا اللهم بارك. بصوا يا جماعه زي ما احنا شايفين كده، عندنا ساعات، عندنا ريسيفر، تمام، عندنا حاجات زي كده اللي هي مراوح السقف والحاجات زي كده، اللي عايز عده اللهم بارك. بصوا كل الحاجات دي كده موجوده هنا ما شاء الله اللهم بارك. عايز تليفون ارضي موجود، عايزه موتور موجود، موتور ميه، عايزه لابتوب كده، كل الحاجات دي موجوده هنا في سوق الجمعه واكتر ما شاء الله بجد اللهم بارك. بصوا كده انا في كاميرا رفيع، آلات حاسبه، مقصات، معالق، اي حاجه انت عايزاها تلاقيها موجوده هنا في سوق الجمعه بجد ما شاء الله. يعني بجد هنا عندهم كنز، عايزه هدوم مستعمله موجود بردك. بصوا كل دي كده هدوم مستعمله، وعايزه اقول لكم ارخص الاسعار، يعني من اول 20 جنيه و10 جنيه، والحاجات هنا رخيصه جدا على فكره يا جماعه والله العظيم. يعني اللي ظروفه على قده يجي ياخد اللي هو عايزه، وكمان الناس هنا ما بتدقش على الفلوس خلي بالكم. بصوا كمان عندنا مشايات الاطفال، تمام، عندنا الكراسي دي كده للاطفال، وعندنا الكرسي بتاع الاطفال ما شاء الله المبارك. عندنا العصايه السناده دي الناس اللي هي مش قادره تمشي محتاجه عصايه سناده زي كده. بصوا هيبقى قلب العكاز ده هي بتطلع لي اللام مش هتبيعه، يعني اي حد تعبان عنده مشكله ممكن يجي ياخده عادي زي ما احنا شايفين كده. مش بيوقع اللي هو لسه سندات من تحت زي ما انتم شايفين كده 4 رجول. بصوا هيبقى قلبي كمان ماسوره الميه كده لو انتوا عايزين ما شاء الله اللهم بارك. الحاجات دي كده كلها موجوده عندنا هنا. عايزه اقول لكم الحاجات اللي هي الغاليه دي قوي 100 150 ما شاء الله اللهم بارك، يعني 100 150 جنيه مش كلام. شاشه الكاشير شغاله اللي هي الطرش. هو ده ايه ده ادوم ده ولا ايه؟ دي مطرقه بتاعتنا مطرقه ايه؟ مطرقه كاوتش كلهم بيقولوا عربيات، كلهم حاجات عربيات. تمام. بصوا يا جماعه، وده ايه موتور ميه؟ ده ينفع موتور ميه وينفع اللي هو الموتور بتاع المدخنه. موتور ميه وموتور مدخنه ما شاء الله بجد حلو قوي. هي الكاميرا دي شغاله؟ اه. بكام الكاميرا دي؟ 250. كام؟ 250. 250. بصوا يا جماعه الكاميرا شغاله زي ما احنا شايفين كده، الشاحن بتاعها اهو ما شاء الله. دي بتاعت كاشير؟ اه. دي عامله كام؟ 300 شاشه كاشير ما شاء الله بجد اللهم بارك. بصوا عندها كل حاجه زي ما احنا شايفين هنا، وعندها كمان شوزات اهو، تمام، عندها حاجه كده اسمها ده ترانس صح؟ ده جهاز دكتور بتاع تنظيف اسنان. جهاز دكتور بتاع تنظيف اسنان ده كمان، ده احنا وصلنا كمان لحاجات الدكاتره. طبعا. عندي كل حاجه. هتلاقي هنا عندها اي حاجه تتخيلها وما تتخيلهاش. بص مكاننا هنا فين؟ مكاننا هنا في شارع الجزائر امام جراج الاصدقاء. بصوا يا جماعه جراج الاصدقاء اهو، تمام، وهنا برضك زي ما قلت لكم الهدوميه ما شاء الله اللهم بارك، يعني الحاجه هنا رخيصه جدا عند الحاجه ام احمد كده. هنروح نصور معاها برضك.